هذا المباشر غادي نديرو خفيف. بغيت نوصل واحد الميساج وواحد الرساله الى الظالمين، الى الطغاة في هذا الوطن. عندكم صحابكم راه الله سبحانه وتعالى غافل. ايها المسؤولين الطغاة، ايها المسؤولين، ايها المسؤولين الفاشلين، ايها اللصوص، ايها الانانيين، ايها الاستهزائيين، عندكم صحابكم. هادشي اللي كديروا في ابناء الشعب، التلافيق ديال التهم، السرقه للاحلام ديال الشعب، والسرقه للحقوق لهذا الوطن. كيصحابكم الله راه غافل، صحابكم الله راه ما كاينش، صحابكم الله راه ما مراقبكمش. وهاد الناس اللي كتديهم بالتلافيق التهم، مثال اخر ما ديتو هاد باسيرو لواحد المواطن اللي صراحه ما بينه وبين الالاف اللي ديتو واللي سجنتو. فهاد الدوله اللي هي فيها فشل وفاسدين بامتياز، اللي هما مسؤولين فاسدين بامتياز، اللي ما قدمتو حتى شي حاجه، حتى شي حاجه ما قدمتو. اللي صراحه تحياتي اخويا، كنشكرك اخويا محمد. تحياتي لجميع المغاربه داخل الوطن خارج الوطن. تحياتي للشرفاء، تحياتي اللي كيخدموا المصالح مع ابناء الشعب، اللي هما موظفين في الدوله ومسؤولين في الدوله ولكني اقله. تحياتي لهم الف مليون تحيه، كنقولوها دائما مراريا واستمراريا. خوتي المغاربه، هادشي ما كيبشرش، ما بقيناش كنشوفوا شي حاجه اللي كتبشر في هذا الوطن. يعني الفساد والفاسدين بامتياز، ملي كيفضحوهم وكيواجهوهم المناضلين والشرفاء وابناء الشعب اللي كيدافعوا على ابناء الشعب بكلمه حق، هادو هما اللي خص المغاربه خصهم يساندهم. هادو هما المغاربه اللي خصهم يوقفوا معاهم رجال اللي كيدافعوا على المواطنين واللي كيواجهوا الفساد والفاسدين. مثل باسيرو ستاتيرا معروف، كان كيواجه الفساد والفاسدين، ما كانش ضد الوطن ولا ضد الملك ولا ضد، كان هو مع الاصلاح، كان هو كينتقد، والانتقاد كيكون بناء، انتقاد لمصلحه الوطن. رئيس الدوله ينتقد كرئيس دوله، كمسؤول الاول والاخير على مصلحه الوطن، والوطن فوق كل شيء. الوطن فوق رئيس الدوله، فوق الشعب، فوق كل شيء. الوطن للجميع، لان الملك هو ولد الشعب. من حق اي مواطن ينتقد رئيس الدوله على المصلحه للشعب ولا المصلحه للوطن. باسيرو اخر ما اعتقل اللي تعتقل، اخر ما تعتقل في هذا الاسبوع هذا الماضي، اللي هو مريض واللي عنده رجلو غير محطوطه وكيهضر وكينتقد الفساد والفاسدين. ما عمرو قال لك انا ضد الوطن ولا ضد الملك ولا انا ما باغيش الملك ولا ما باغيش الوطن ولا كيقول لك انا باغي الاصلاح، كيقول لك انا من حقي نستافد من وطني. كيف 40 مليون النسمه تقريبا اللي كتقول باغي حقها في وطنها وباغي تعيش بعزه وبكرامه وباغي تعيش حريه في وطنها، كما كيقولها باسيرو ستاتي، كنقولها انا، كيقولها جميع المغاربه. هنا المغاربه، هذا ميساج حتى الشعب المغربي، وانا واحد من ولاد الشعب. خصنا نوقفوا رجال مع هاد المناضلين اللي مشاو للسجن واللي سج بهم للسجن ومشاو خلاو العائلات ديالهم، والعائلات ديالهم حتى شي واحد ما كيساندهم، حتى شي واحد ما كيتعاطف معاهم، حتى شي واحد ما كيساعدهم. لان هنا محتاجين هادو اللي كانوا كيدافعوا على الشعب وكانوا كيناضلوا وكانوا كيواجهوا هاد الفساد والفاسدين اللي هما مدمرين هاد الوطن واللي هما السبب ديال الويلات والسبب ديال الدمار. وماشي عاد دابا في عهد محمد السادس، راه كانت حتى في عهد الحسن الثاني، هما السبب ديال الانتفاضات اللي ناضت في عهد الحسن الثاني واللي مشات فيها العشرات الالاف واللي تدمرت فيها الالاف. وانا واحد من ولاد الضحايا الحقيقيين بالمغرب ديال السنوات الجمر الرصاص في عهد الحسن الثاني، اللي مازال كنخلصوا هذيك اكثر من 20 سنه ولا محمد السادس ما شفناش شي حاجه اللي كتبشر بالخير. شفنا غير الفساد كثر، شفنا غير المجرمين كثروا، اللي المجرمين على هذا الوطن واللي هما مجرمين ولصوص واللي كيسرقوا الثروات واللي ما كيعرفوا لا خوف، ما كيعرفوا لا الله، ما كيعرفوا حتى شي حاجه. وصحابكم الله راه غافل عليكم، الله ما غافلش عليكم.
ايها الطغاة ايها الظالمين اللي كتبكيو الامهات واللي بكيتوا لنا الامهات ديالنا حنا في ايام سنوات الرصاص ومازال كتبكيو الامهات ديال ابناء الشعب. لان انا وانت بحال ولد الشعب. هذا ميساج ليك ولد الشعب. حنا خصنا نديرو يد في يد وخصنا نتعاطفوا وخصنا نتحانوا وخصنا نتحدوا ونوليو خوت ونوليو جسد واحد كما جميع الشعوب اللي وصلوا للكرامات ديالهم، وصلوا للعيش الكريم، وصلوا للبشريه، وصلوا للانسانيه، ولاو بشر، ولاو انسان في الاوطان ديالهم. حنا مازال ما محسوبينش انسان، مازال محسوبين حنا لا شيء، محسوبين حنا من الاموات، محسوبين حنا من الاشباح. حنا حاسبين هاد الدوله واللي في وسط الدوله اللي كنشر بها اللي مسؤولين فاشلين. اي مسؤول فاشل كيخدم المصلحه ديالو وكيصوب المشاريع ديالو ديال تريكتو واناني وكيبغي غير راسو يعيش غير هو والحاشيه ديالو. هذا كله اناني وكله ديكتاتوري، كله ظالم. لان علاش؟ لان الوطن امانه في رقبه الجميع، لان الوطن في رقبه الجميع. هذه امانه كبيره اللي هي امانه ديال الخيرات والثروات والكرامات ديال المواطنين في رقبه هاد المسؤولين اللي هما اكثرهم فاشلين، اللي في الدوله اللي كيخدموا المصالح ديالهم. في اي قطاع دزنا اي قطاع كنشوفوا فيه فساد، كنشوفوا فيه باك صاحبي اللي كيستافد، كنشوفوا الانانيه، كنشوفوا غير عطي لفلان عطي لفلان عطي لفلان، نخدم لي مصلحتي نخدم لك مصلحتك. يعني الو باك صاحبي وصك عليا هي اللي ولات خدامه وهي اللي ولات سيد الموقف في هذا الوقت في عهد محمد السادس. من حق المواطن ينتقد محمد السادس برئيس الدوله اللي هو الملك على مصلحه الوطن، والوطن فوق كل شيء، حتى هو مسؤول. لان من حق اي مواطن ينتقد، ولكن حنا كنقولوها مليون الف مره، حنا ماشي ضد الاصلاح ولا ضد الوطن، حنا باغيين الاصلاح للوطن وباغيين العيش الكريم للوطن وباغي كل شيء يعيش بعزه وبكرامه. علاش؟ لان حنا ضحايا سنوات الرصاص، مشينا وخلينا الدماء ديالنا حنا والاسر ديالنا، وخلينا الارواح ديالنا. انا نموذج ديال الشعب المغربي، انا مني العشرات الالاف، انا بها باش جات حقوق الانسان، وبها باش جات التنميه البشريه، وبها باش جات العيش الكريم، وبها باش جات المسؤوليه مربوطه بالمحاسبه، وبها باش جات الكرامه لجميع المواطنين في عهد محمد السادس. والتزمت بها الدوله مع الاتحاد الدولي ديال حقوق الانسان بعدم تكرار ما جرى. عدم تكرار ما جرى مازال كنشوفوها في عهد محمد السادس. من المسؤول؟ شكون اللي غادي نقول المسؤول؟ غنقول وزير، غنقول برلماني، غنقول شكون اللي غادي نقول؟ مباشره كنقول رئيس الدوله الملك محمد السادس، لانه هو اللي عنده شعبه وسويه. وكيقول هو في خطابات مراريا واستمراريا كيقول شعبي العزيز، الا كنا من شعبك العزيز ما خصش تكون التلافيق في وقتك. راهم المواطنين كيمشيو في وقتك بالتلافيق، التهم اللي كانت سميتو اللي كانت في عهد الحسن الثاني مازال في عهدك يا محمد السادس يا رئيس الدوله. مع من غادي غنهضروا مع وزير فاشل، مع من غنهضروا مع برلمانيين نائمين غائبين الله، كلهم استهزائيين، كلهم كيضربوا المصالح. كنقلبوا اخر برنامج غنلقاو عنده المشاريع اللي تعيش برنامالي، اخر برنامالي غنلقاو عنده المشاريع اللي تعيش بها مدينه بجميع الحقوق ديالها كيديها برنامالي. اذا ما بالك عاد البرناماليين، عاد المستشارين، عاد الخدام ديال الدوله اللي كتقول لك الدوله دايره الخدام ديالها. ما عمرنا شفنا في شي بلد في العالم اللي جميع البلدان كيديروا الخدام للشعب الا البلد ديالنا، الا الدوله ديالنا اللي دايره خدام ديالها. هذا اكبر خطا واكبر استحمار للشعب وللوطن. خاص يكونوا خدام للشعب وخدام للدوله، كلهم مستافدين من الريع، كلهم مستافدين من الثروات ديال الشعب الا من رحم الله، الا من رحم الله. هذاك الامن، هذاك الدرك، هذاك القوات المساعده، قوات المسلحه، كلهم ولاد الشعب. هذوك كيخدموا المصلحه للشعب، هذوك راهم سميتهم منبعثين من الشعب، هذوك موظفين لمصلحه الشعب باش يخدموا المصلحة للشعب وللوطن. أما بالنسبة كل شيء يحيا الشعب ويعيش الشعب بعزة وبكرامة. نحن كنقولوها مليون ألف مرة، بغينا نحياو، بغينا نستافدوا من الخيرات الوطن ديالنا، بغينا نلمسوا من الخيرات ديال الوطن ديالنا، ما بغيناش تلافيق التهم. كيفاش بصيروا؟ آخر واحد مشى هذه أسبوع مشى ورجلو كلها محطوطة، رجلو كلها خامجة. هذاك كينتقد كيهضر، استجبوا معاه، طيحوا مع الارض. شوفوا شنو يبغى، شوفوا المستحقات ديالو، عطيوه الواجبات ديالو، داويوه، عطيوه السكن، عطيوه الصالير، عطيوه باش يعيش. الا كنتوا دوله حقيقيه ماشي ديروا لهم المزعبلات وتديروا المسرحيات والتلافيق ديال التهم، وهذا دار هذا ما قاش هذا انتقد هذا ما انتقد. الشعب كله راه مبلوكي. باش نقولها مليون الف مره، هذا ميساجي من عند مول القرطاسه الى الدوله والى جميع المسؤولين في الدوله. يتحمل المسؤوليه الدوله ويتحمل المسؤوليه جميع المسؤولين في الدوله بامتهم، ويتحمل المسؤوليه رئيس الدوله اللي هو الملك محمد السادس، اللي خصو يتصنت لابناء الشعب، لابناء الشعب اللي كياكلوا العصا، لابناء الشعب مدمرين، لابناء الشعب عايشين من تحت الهشاشه، لابناء الشعب غادي كيمشيو بالتلافيق التهم. وانت لا من مجيب
وانت لم تجيب هذا الشعب. خصك تخرج بخطابات وتخرج بقرارات صارمه بالمحاسبه مع جميع المسؤوليه مربوطه بالمحاسبه، واطلاق سراح جميع المختطفين المعتقلين اللي غاديين هباء منثورا ديال الريف جراده، جميع الصحافه. واخر واحد اللي تقبض اللي هو بصير وسطاطي اللي هو مريض رجلو غير لاصقه، اخر واحد. والشعب كله راه ما عجبوش الوضع على هاد التلافيق التهم. كيفاش المواطن كيواجه الفساد وكيقول اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر عباد الله، حنا ما عايشينش، الله هذا منكر، حنا مدمرين، ما كنداواوش، حنا ما كنعيشوش، ما كنلمسوش. بالتالي تواجه المواطن بالتلافيق ديال التهم. كانت ديموضات هذه شرفت، هاد التلافيق التهم كانت في عهد الحسن الثاني، اما في عهد محمد السادس تحمل مسؤوليه الدوله وتحمل مسؤوليه رئيس الدوله الملك محمد السادس مباشره. كنقولها في هذا اللايف ومازال كنقولها مليون الف مره على ما يقع على ابناء الشعب وعلى التلافيق التهم وعلى هذا الدمار وعلى هذا الاستحمار اللي مستحمرين مواطنينا. علاش ما كتقبضوش داك المسؤولين اللي كيهينوا الشعب واللي كيخرجوا بخرجات اللي كتهين فيها الوطن والشعب؟ علاش ما كتقولوش؟ اللي كيقول باغي يربينا، اللي كيقول فينا جيه، اللي كيقول فينا حنايا ما مربينش، كل واحد كيقول فينا هاد المسؤولين اللي هما مسؤولين في الدوله، اللي منهم وزراء ومستشارين وخدام اللي هما جميع المسؤولين كيخرجوا برلمانيين. علاش؟ لان هذوك محميين، كتحميوا بعضياتكم، شي كيحمي شي فساد كيحمي فساد. هذه اكبر قمه ديال النداله وديال الاستحمار على ابناء الشعب. باش نكونوا واقعيين، اما ابناء الشعب نحن خصنا عاوتاني نتحدوا ونوليو خوت وخاوه. كنقولها لكم مليون الف مره، ما دمنا مفرقين، ما دمنا كل واحد كيعيط بسميتو، كل واحد كيبغي غير راسو، ما دمنا حنا مفرقين، ما دمنا حنايا مستغنيين بيناتنا، مازال كيعطيونا العصا ومازال كيدمروا فينا واحد بواحد. اليوم علي وغدا عليك اخويا المواطن المغربي. هذا ميساج ليك ولد الشعب، عاوتاني تصنت لولد الشعب. تقبض وتستطيب بصير ودخلنا لكم بالله. شنو قال هذا السيد هذا؟ شنو دار في ملك؟ واش هو اللي كيسرق الثروات؟ واش هو اللي كيلفق التهم للابناء الشعب؟ واش هو اللي كيدير البروجيات؟ واش هو اللي كيدير الخيرات؟ واش هو اللي كيدير حقوق المواطن؟ واش هو اللي كيستحمر المواطنين؟ هذا مواطن مغربي بحالك بحاله ولد الشعب. هذاك اللي وقع له غدا غيوقع لك حتى انت، داوى غدا غيديوك انت، وهي النوبه عليا وعليك وهي غاديه اخويا المغربي بالسكوت ديالي وديالك. اما يحيى خصنا نحياو ونوليو خوت وخاوه، نحياو باش نعيشوا، نوليو خوت وخاوه، ونوليو جسد واحد كما جميع الشعوب اللي وصلوا واللي فرضوا راسهم في البلدان ديالهم واستبدوا من البلدان ديالهم بالفرض ديالهم وبالقوه وبالاتحاد بينهم. هذا الشعب هو اللي كيفرض راسه، الشعب اللي كيدير واللي كيعطي الكرامه وكيعطي العزه ديالو، ماشي الشعب حنا مفرقين نائمين غائبين والفساد والفاسدين كيديروا فينا ما يحلو لهم. اليوم علي وغدا عليك بالسكوت ديالي وديالك ولد الشعب. اما نحن كلنا مدمرين، الشعب مدمر. كاين الموظفين اللي هما صغارين حتى هما مدمرين. كتلقى موظف دخلنا لكم بالله في هذا الوطن في هذا المغرب ما عمري شفتها موظفين كيخدموا شهريا ما عمرهم جلسوا، وكتلقى فيه كريديات وكتلقى عنده مشاكل الكريديات وكتلقى عايش من تحت الهشاشه. هذا موظف. عندك صحابك حتى الموظفين، راه كاين واحد الموظفين اللي فئه كبيره وساكته اللي حتى هي مدمره، اللي فيها في الامن وفي الدرك وفي التعليم وفي التطبيب وراه بزاف ديال الامور اللي هما حتى هما موظفين، والاكثريه ديالهم حتى هما راهم مدمرين، حتى هما راهم حتى هما واكلين العصا، حتى هما غرقوا بكريديات. لان شكون المستفيد؟ المستفيدين هما الرموز ديال الوطن، هما الرموز ديال الفساد والفاسدين، هما الكبارين اللي كيخرجوا الثروات ديال البلاد واللي كيدوزوا الكونطات واللي كيدوزوا جميع الثروات كيدوزوها لبلدان اخرى كيديروا بها المشاريع. هما اللي مدمرين هذا الشعب، هما اللي مدمرين ومدمرين ولد الشعب. بالسكوت ديالي وديالك اليوم عليا وغدا عليك ولد الشعب. حنا كنقولوها مليون الف مره، الاتحاد كتولد القوه والقوه كتجيب الكرامه، لان حنا خوت وخاوه، حنا وطن. خليونا من القبائليه، خليونا حنا كلنا بسواسيه. كي الريف، كي الجبلي، كي الفاسي، كي السوسي، كي البيضاوي، كي الطنجاوي، كي حنا كلنا في التراب الوطني في هذا المغرب، كلنا خوت وخاوه داخل الوطن خارج الوطن. حنا كلنا نديروا يد في يد ونوضوا لهذا الفساد ونديروا حمله فيسبوكيه ارحاليه الفساد والفاسدين. ما نتعاملوش مع الفساد، ما نتعاملوش مع المفسدين، ونكونوا قوه بالتواصل الاجتماعي ونفضحوهم ونتحدوا بيناتنا. واي مواطن يتقاسم ولد الشعب كامل يهضر على ذاك المواطن، هذاك السطاطي اللي ولد السطاط اللي تقبض بصيرو اللي معروف عبر التواصل الاجتماعي. شني قال هذا الولد السطاطي؟ لا هو ولا الامثال اللي بحاله. ناس كتواجه هذوك الناس ديال الريف، ناس ديال جراده، الصحافه، سميتو المناضلين، مشاو هباء منثورا. شنو السبب ديالهم؟ شنو قالوا هاد المواطنين؟ شنو قالوا هاد المناضلين؟ واجهوا الفساد، واجهوا فقط غير الفساد. ما داو ثروات، ما ظلموا مواطنين، ما لفقوا المواطنين تهم، ما داو بروجيات، ما داو حتى شي حاجه. اما اللي كيديو بروجيات وكيسرقوا الثروات وكيسرقوا الاراضي وكيسرقوا الخيرات ديال الوطن، احرار كلهم، احرار كلهم احرار، وكلهم دايرين جميع البروجيات وجميع الدول، ودايرين 3 الباسبورات و3 الجنسيات و4 الجنسيات، هما وتركتهم دايرينها في جميع الدول. هذوك هما اللصوص الكبار، هذوك هما
هذوك هما الشلابيه. اما اللي موظف صغير اللي بحالك بحالو هذاك راه ولد الشعب، تا هو مدمر بحالك بحالو، تا هذاك راه خوك وانت خوه، حنا كلنا خوت. هذاك اللي في التعليم ولا اللي في التطبيب ولا اللي في الامن ولا اللي في الدرك ولا اللي في القوات المساعده ولا المسلحه ولا هذو كلهم موظفين، كلهم ولاد الشعب باش يعرف الشعب المغربي. هذوك راهم خوتنا، هذوك راهم واكلين تا هما العصا بحال اللي وكلينا حنا، هذوك واكلين تا هما العصا، غرقوهم كريديات تا هما مدمرينهم، هذوك تا هما مساكن تا هما راه مدمرين بحالنا بحالهم، كيفنا كيفهم بحال هذوك خوتنا، هذوك خوتنا وحنا خوتهم، هذوك ولاد الشعب. حنا كنهضروا على الرموز اللي كيسرقوا الثروات، اللي كيسرقوا واللي دايرين الجنسيات واللي سارقين البروجيات وسارقين الخيرات وكيلفقوا التهم ديال كيلفقوا التهم على ابناء الشعب. هذا الشيء ديموضا، هذا الشيء شبع منه الشعب. حنا في 2020، حنا في 2020 اليوم 3 شهر 2 2020 ومازال كنسمعوا التلافيق التهم. داخلنا عليكم بالله اخوتي المغاربه، واش بصيروا دخلناكم بالله، واش تقبض هذاك الانسان، واش بصيروا الامثال اللي بحالو اللي تقبضوا. علاش تقبضوا على كلمه الحق، على المواجهه ديال الفساد والفاسدين. عاوتاني تقبضوا اللي كيسرقوا البروجيات واللي كيسرقوا الثروات واللي كيسرقوا الخيرات للمواطنين واللي كيسرقوا الحقوق للمواطنين، ولا العكس صحيح، ولا كيتقبضوا وكيسجلوا بالسجون وكيلفقوا لهم التهم اللي كيقولوا كودي هذاك راه سرق راه داو. هذا هما اللي كيمشيو للحبس، كيمشي اللي فضحهم، ما كيمشيش اللي دا. شوف على عكس كيفاش دايرين، شوف على مصيبه. حنا ولينا في هذا القرن 21 في هذه الالفيه الثالثه في عهد محمد السادس. وهنا لما غنحملوا المسؤوليه، هنا ملي كتمشي الخيرات ديالنا وتلفقوا التهم من ابناء الشعب، لما غنقولوا الوزير راه كيحمي وزير، برنامج كيحمي برنامج، مستشار كيحمي مستشار، هادو كلهم غير الشلابيه، كلهم غير الشفره الا من رحم الله. وبالتالي كتقدروا السميطات، هذا دار هذا قال هذا قال هذا قال. اسيدي راه الامور واضحه، الامور راه واضحه كي الشمس. اللي شفاره راهم شفاره باينين، اللي كيسرقوا الثروات راه واضحين. ولاد الشعب راهم كيخلصوا الضريبه. هذا الشيء كان في عهد الحسن الثاني. حنا ضحايا سنوات الرصاص، ما راضيش لهذا الوضع. هذا الوضع راه مزري، ما زاد غير الفساد كثر. فين راه المسؤوليه مربوطه بالمحاسبه؟ فين راه المسؤوليه مربوطه بالمحاسبه؟ فين راه المحاسبه مع الشفاره مع الشلابيه؟ مع من غادي نهضروا؟ نهضروا مع البرنامجيين الا من رحم الله. كلهم شفاره، كلهم ديكتاتوريين، كلهم انانيين، كلهم منافقين، كلهم شلابيه، كلهم كذابه. مع من غنهضروا؟ نهضروا مع الحكومه الا من رحم الله. كلهم كيضربوا غير على راسهم، كلهم تتقلب عليهم، تسالي فيهم، تلقى عندهم المليارات لا تحصى ولا تعد. شني مع من غنهضروا؟ مع المستشارين، غنهضروا مع الرموز الكبارين ديال البلاد. مع من غنهضروا مع الشفار كيحمي الشفار والشفار كيطاكي على الشفار. مع من غنهضروا؟ مع من غنصيفطوا رسالتنا. اذا كاين رئيس الدوله، كاين رمز واحد، كاين رئيس الدوله اللي ملك ديال المغاربه، كيقولوا هو شعبي العزيز وعنده المغاربه سواسوي، كيقولها في خطابات وكيتحمل فيها هو المسؤوليه. يتحمل المسؤوليه بلان عنده شعب العزيز، كيقولها في خطابات وعنده المغاربه سواسويه، قالها مراريا في الخطابات. يتحمل المسؤوليه على هذا الكلام هذا اللي كيقول عنده شعب العزيز بحال. اذا هنا ما بقاش شعب العزيز بحال المواطنين كيمشيو هباء منثورا، كيمشيو بالتلافيق التهم. المواطن واش ما فراسوش؟ واش ما عندوش العلم على هذا الشيء؟ اذا هاد الاجهزه وهذا الشيء اش كدير اللي ما توصلش هاد الاخبار وتوصل هاد المعاناه ديال المواطنين الى رئيس الدوله؟ اش كدير هاد الاجهزه؟ اذا ما بقاش خدامه مع سميتو، اذا ما خداماش مصلحه للوطن، اذا خدامه مصلحه اللي ضد الوطن، اللي ما يوصلوش بحال هاد المشاكل، بحال اللي انا ما حسبنا الله ونعم الوكيل. اول كلام حسبي الله ونعم الوكيل. اللي كنشوفوا المواطنين غاديين بتلافيق التهم. لاخر واحد اللي هذه اسبوع مشى بصيروا السطيره، زعما صراحه اللهم ضمنك، السيد مريض وطمعوا فيه، جاو جمعوا له طواو له حقات. هذه شحال التخربيق هذا، شحال المزعبلات هذه، هو وقبل منه. المهم اللائحه طويله. المهم ابناء الشعب كيخلصوا الثمن. يلا علاش حنا ما نتحدوش حنا كشعب ونوضوا حتى حنا ونكونوا رجال ونكونوا حتى حنا الشعب ونعطيو القوه ديالنا لهذا الفساد والفاسدين ونواجهوهم غير بهذا اطلاق السراح جميع المختطفين المعتقلين. هذا بصير. علاش ما نتعاطفوش معاه كمواطنين؟ كمواطنين كان كيهضر، كان كيواجه الفساد، كان كيقول لهم هذا منكر، هو والامثال اللي بحالو اللي تقبضوا. واللائحه طويله، وسمحوا لي لا نزيد اللاعيق، منهم البداحي، منهم الكرطومي، منهم سميتو الصحفي المهداوي، ومنهم الناس ديال الجراده ديال الريف. المهم اللائحه طويله على ابناء الشعب اللي غاديين هباء منثورا. علاش ما نتعاطفوش معاهم؟ علاش حنا كشعب نتعاطفوا معاهم، نتعاطفوا مع الاسر ديالهم؟ علاش بحال بعض بصيرو اخر ما تقبض بصيرو هو اسبوع باش تقبض، علاش ما نتعاطفوش معاه؟ علاش كمواطن نتعاطفوا مع الاسره ديالو اللي مدمره، اللي ما عندهمش، اللي اسره فقيره؟ وكلهم هاد المناضلين اللي كتقلب عليهم كتلقاهم كلهم اسر فقيره مدمره، واللي انا واحد منهم، والملايين اللي كلها مدمره من طرف هاد الفساد والفاسدين، وكيبقاو يضحكوا علينا.
الدوله والمسؤولين اللي في الدوله كيبقاو يضحكوا علينا كيشوفونا حنا ملي ما كنتحركوش، ملي ما كنتحركوش في التفاعل، ملي ما نتفاعلوش ونطامنوا مع واحد المواطن اللي غادي هباء منثورا، غادي على كلمه حق، غادي كيهضر عليا وعليك ولد الشعب، غادي كيواجه الفساد والفاسدين اللي مدمريننا ومدمرينك. وفي التالي ما كنتعاطفوا لا مع اسره ديالو، ما كنتعاطفوش معاه، ما كنتعاطفوا معاه هو، ما نتقعدوش حنا نبينوا القوه ديالنا حنا كشعب كما جميع الشعوب. جميع الشعوب كيتعاطفوا، مواطن الا تقبض كينوض الشعب كامل كيعطي الكلمه في ذاك المواطن. ذاك المواطن كيولي عندهم كله كيقول لك حنا كلنا فلان، كيوليو كلهم سواسويه على ذاك المواطن. هذا هو الميساج اللي خصو يوصل ما بين ابناء الشعب، ماشي حنا المواطن يمشي هباء منثورا، اليوم عليا وغدا عليك ولد الشعب. اليوم راه دمروني، غدا غيدمروا الاخر، غدا غيديو الاخر، غدا غادي يدمروا الاخر. اما عطيتي القوه ديالك واتحدنا ونخليو العداوه بيناتنا، نخليو الكراهيه بيناتنا، ونخليو القبائليه بيناتنا. حنا كلنا مغاربه، كلنا مغاربه، كلنا كنحبوا وطننا، كلنا الوطن لينا جميعا بخيراته بجميع الامور ديالو، بجميع الامور ديالو. الوطن للجميع، والوطن من فوق كل شيء، من فوق رئيس الدوله، من فوق الوزراء، من فوق النواب، من فوق الشعب، من فوق كل شيء. الوطن غالي على كل شيء. الوطن للشعب، والملك رئيس الدوله ولد الشعب، يخدم المصلحه للشعب. اما المسؤولين الفاشلين الفاسدين هما اللي خصهم يشز بهم السجن، هما اللي خصهم يمشيو يخلصوا الضرائب ديال الاجرامات. اما اللي كيمشيو بترافق التهم هذوك خصهم يتجازاو، اللي كيواجهوا الفساد كون الدوله ديمقراطيه حقوقيه حقيقيه، هذوك يتجازاو وياخذوا الجزاء ديالهم حيت واجهوا الفساد وفضحوا الفساد. ولكن الشعب حنا غائبين نائمين، ما كاينينش في الوجود. عليها كيديروا فينا ما يحلو لهم. دمرونا في عهد الحسن الثاني، في ذاك الانتفاضات اللي مشينا فيها هباء منثورا، خلصنا الثمن حنا والاسر ديالنا لعشرات الالاف، ودارت في عهد محمد السادس اللي هذيك اكثر من 20 عام ما شفنا لا تنميه، ما شفنا لا حقوق الاول، شفنا غير الدمار، شفنا غير تلافيق التهم، شفنا غير الويلات، وشفنا غير المصائب الكحله، ما شفنا حتى شي حاجه. لان علاش الشعب راقد ميت، حنا ما كاينينش، حنا لا وجود لنا. اما مواطن يتقعد خص الشعب يتعاطف معاه الشعب كله يعطي الكلمه، وتشوف ديك الساعه القيمه ديالك كيفاش غتولي في وطنك اخويا المغربي. وعقل على كلامي مزيان، عقل على كلامي مزيان اخويا المغربي. اي الشعوب اللي تقدموا كلهم الشعوب اللي هما اللي اقوياء، اي شعب قوي وكيعطي الكلمه ديالو كلهم تقدموا، كلهم مستافدين، كلهم عايشين بعزه وبكرامه في الاوطان ديالهم، كلهم ما عندهمش الفساد الا حنا اللي غائبين نائمين ميتين، ما كاينينش لا وجود لنا. علاش؟ السكوت ديالي وديالك هو الدمار ديالي وديالك ولد الشعب، لان انت ساكت وانا ساكت والاخر ما كيدير في حد، والشي كيدير، وكل واحد كيلغي بالغاه، وكل واحد باغي يدبر غير على راسو، وكل واحد باغي يعيش غير هو. وهذا هو اكبر خطا، وهذا هو الفساد في حد ذاته. انت تسكت وانا نسكت، وانت ما تديهاش فيا وهي ما نديهاش فيك، وبالتالي كتجي فيا هذه النوبه، غدا تجي فيك انت، غدا تجي في الاخر، غدا تجي في الاخر، غدا تجي في الاخر. وهذا هو السبب، وحنا كنخلص الثمن بيناتنا بالسكوت ديالي وديالك. اما يحيى الشعب باش يعيش الشعب بعزه وبكرامه، خصنا نحياو. تحيا فينا الوطنيه، تحيا فينا الرجوله، تحيا فينا المبادئ، تحيا فينا الاخوه، نوليو خوت وخاوي. الا حيينا اي مواطن يتقبض، قلتها لكم مراريا ومازال كنقولها في هذا المباشر، مازال كنقولها مليون الف مره. النهار اللي غادي نوليو كلمه واحده ونعطيو الكلمه ما بين ينوض الشعب كامل يهضر على مواطن يتقبض بحال دابا باصيرو، كلنا باصيرو، كلنا باصيرو. علاش يتقبض؟ يتطلق الى ناض الشعب كامل يتطلق، وتعطى الكلمه الشعب، وتعطى القيمه للشعب، والفساد غيجمع راسو في هذا الوطن. وحنا كلنا اسقاط الفساد والفاسدين بامتهم، وكلنا نعيش بعزه وبكرامه في وطننا. هذه هي القوه ديال الوطن، وهذا هو القوه ديال الشعب المغربي، هي اللي بغيناها تكون ما بين الشعب المغربي. بغينا المغربي يولي مغربي بحال اجدادنا اللي خلاو الارواح ديالهم، بحال اجدادنا اللي كانوا رجال واللي كانوا متحدين وكانوا خوت وخوا. علاش ما ردوش الاخوه بيننا؟ علاش ما نتحدوش بيناتنا؟ علاش ما نكونوش جسد واحد؟ علاش كلنا نكونوا ذاك المواطن اللي غادي هباء منثورا، هذاك باصيرو غادي هباء منثورا. انا كنهضر على اخر واحد تقبض اللي غادي بتلافيق التهم، غادي هباء منثورا، غادي بالسكوت ديالي وديالك ولد الشعب. كان كينتقد الفساد، كان كينتقد المجرمين، كان كينتقد الطغاة، كان كينتقد اللي كيسرقوا وكينهبوا الخيرات ديالي وديالك ولد الشعب. لان الشعب حنا غائبين ميتين، خصنا نحياو. تحيا فينا النخوه، تحيا فينا المغربيه الحقيقيه، تحيا فينا الرجوله اللي كانت في جدودنا، تحيا فينا المحبه اللي كانوا جدودنا خوت وخوا. حنا تحيا فينا في هذا الوقت، في هذا 2020 تحيا فينا النخوه، نوضوا كلنا هذاك الباصيرو، راه حنا كلنا باصيرو. خصو يتطلق اسراء الطلاق ديالو، الطلاق ديالو يتطلق من السجن، يتطلق فورا هو وجميع المختطفين المعتقلين اللي غاديين هباء منثورا في هذا الوطن، بدون استثناء وبدون شرط ولا قيد.
ويتعوضوا على هذه والعيش الكريم لجميع المغاربه. هذه القوه ديال الشعب المغربي، واطلاق سراح جميع المختطفين، واطلاق سراح جميع الخيرات ديالنا من الثروات ترجع للوطن ديالنا من طرف الفساد والفاسدين والمجرمين على هذا الوطن. هذه هي القوه ديال المغاربه، وهذه هي المحبه، وحنا كلنا خوت وخاوه، كلنا مغاربه، ونفتخر بالتمغربيات ديالي، نفتخر بالتمغربيات ديالي، نفتخر سميتو، نفتخر بالجذور ديالي اللي هو مغربي بور. انت مغربي وانا مغربي، انت خويا وانا خوك، كلنا خوت وخاوه. هذه هي المحبه اللي بغينا تزرع ما بين المواطنين. خليونا من العداوه. هذاك بصير راه خونا، هذاك بصير راه هذاك الشيء اللي وقع له غدا يوقع لك انت، غدا يوقع لاخر، غدا يوقع لاخر، وقع لي النوبه وغدا النوبه على الاخر، وهي غاديه الا بالسكوت ديالو وديال كولة الشعب. اما حنا اللي راكعين للفساد وعاطين القيمه للفساد في هذا الوطن. حنا الشعب الواحد اللي ميتين غائبين في هذا الوطن. يحيى الشعب، يعيش الشعب بعزه وبكرامه. حنا وطننا محتاج للرجال، محتاج نفيقوا نحياو ونكلنا جسد واحد، ونطلبوا اطلاق سراح جميع المختطفين والمعتقلين اللي منهم بصيرو والامثال بحال بصيرو اللي غادي هباء منثورا، ونتعاطفوا مع الاسره ديالو اللي هي فقيره عايشه من تحت الهجاجه، اللي هي الزوجه ديالو خلى الزوجه ديالو، خلى الابناء ديالو في الدار ديال الكريدي اللي ما كيلقاش باش يخلصها. علاش ما نتعاطفوش معاه كشعب ونبينوا القوه ديالنا لهاد المجرمين في الدوله، نبينوا لهم القوه، نبينوا نتعاطفوا معاه، ونسميتو نديروا حمله فيسبوكيه، حمله قويه، ونتعاطفوا معاه ماديا للزوجه ديالو هو والامثال بحالو اللي غاديين، نتعاطفوا معاهم ماديا، نتعاطفوا نبينوا القوه ديالنا، ونتعاطفوا معاه باطلاق سراح جميع هو وجميع المختطفين المعتقلين. هذه هي القوه ديال الشعب المغربي، ونوليو كلنا خوت وخاوه. تحياتي، يحيى الشعب، يعيش الشعب بعزه بكرامه. حسبنا الله ونعم الوكيل في الظالمين. حسبنا